السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح واحد سوجي اللي تري امبورطون بالنسبة لي زونتربرونور كيما تنقولوا لي ستوديون لي بارتناريا لي بورتور دو بروجي لي زوتو انتربرونور لي بيرسون فيزيك اكسيتيرا. هاد السوجي هذا اللي هو بيزنس بلان. مؤخرا قبل كوفيد 19 كان الدعم ديال المقاولات خرج، وكاع اي واحد عنده شي مقاولة ولا باغي يكري مقاولة باغي يستافد من هاد الدعم هذا، وملي تيمشي لابونك تيقولوا له خاصك بيزنس بلان، ولا بالفرنسي بلان دافير، ولا بالعربية دراسة الجدوى. واخا سيدي، ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح لكم شنو هو هذا بيزنس بلان، شنو تيعني، وغنحاول نعطي مثال حي نخدمو معاكم هنايا باش تعرفوا الطريقه كيفاش كيتخدم وكيفاش كيتصايب، وشنو المعطيات اللي كيكونوا فيه، شنو لي زانفورماسيون اللي تيخصنا باش نخدموه. كنتمنى ديروا ابوني في لاشين ديالي ديال اليوتيوب، وكنتمنى المشاركه ديالكم باش نستمروا، والدعم ديالكم باش نستمروا في لي زانفورماسيون، ونجمعوا لكم لي زانفورماسيون. واللي عنده شي سوجي بغا يقترحوا لينا نشرحوه ونطرقوا ليه، يحطوا لينا في كومونتير في اليوتيوب. على بركة الله. Le business plan ou plan d'affaires est l'instrument indispensable pour formaliser votre projet d'entreprise. C'est le support qui va permettre à l'ensemble de vos partenaires, la banque, l'investisseur, l'associé, d'apprécier l'articulation financière, économique et commerciale de votre projet et d'en évaluer la viabilité. باش نختصر لكم هاد la définition هادي، tout simplement le business plan ولا le plan d'affaires ولا دراسة الجدوى بالعربية كما ديجا قلت، هو واحد الدوكيومون اللي كتصايبو المقاولة ملي كتبغي تبدا في لو بروجي ديالها. اي واحد كتكون عنده واحد فكرة مشروع خاصو يدير ليها دراسة مشروع، دراسة ديال هذاك المشروع. من خلال هاد بيزنس بلان كيخليك تعرف شنو هما لي فورنيسور ديالك اللي غتعامل معاهم، لا دوموند لي كليونتيل بوتونسييل اللي غتعامل معاهم، لونفيرونمون المحيط فين هذاك لو برودوي ولا لو سيرفيس اللي غتعطيه فين غتبيعو، واش غتبيعو على الصعيد الجهوي، واش غتبيعو المحلي، واش الوطني، اكسيتيرا. غنبداو في لا بريزونطاسيون دو فوتر بروجي. اول حاجه كدير لا بريزونطاسيون دو لونتربريز اي سيز اكتيفيتي. هنا في هاد لا بريزونطاسيون دو لونتربريز يعني كتبريزونتي لونتربريز ديالك، شنو l'objectif ديال هاد لونتربريز، شنو السميه ديال لونتربريز، لي زاكتيفيتي ديال لونتربريز. بحال باغ اكزومبل عندي اكتيفيتي دو ترونسبور دو بيرسونيل اي دو مارشانديز اي سكولير، خاصني نطرق ليها ونشرح بان وندير لا بريزونطاسيون ديال لاكتيفيتي ديال لونتربريز. ثاني حاجه لي زوبجيكتيف دو بروجي. ها انت درتي مثلا هذاك البروجي، شنو هما لي زوبجيكتيف ولي بوت اللي انت عندك الغايه منها، يعني باغي توصلها. شنو عندك شي مارشي باغي تشدو، عندك شي دي كليون كيتسناوك، خاصك تبيع ليهم هذاك لو سيرفيس ولا هذاك لو برودوي. خاصك في لا بريزونطاسيون دو فوتر بروجي il faut le mentionner les objectifs du projet. ثالث حاجه présentation du promoteur. La présentation du promoteur c'est obligatoire aussi، حيت خاصنا نعرفوا هذاك لو بروموتور شنو تيعني هذيك، شنو ما محلو من هذيك الشركه. واش جيرون، واش اسوسيي، واش الا كنتو نتوما دي اسوسيي وكاين جيرون خاصك تقول اسوسيي مسيو فلان، جيرون مسيو فلان. كدير اوسي لا سبيسياليزاسيون ديال
ديال لي كونيسونس ديالو، ديال ليكسبيريونس ديالو، كتحط لي زيكسبيريونس وكتحط لي كومبيتونس اللي عند هذاك لو بروموتور. اون غران لين اللي هي ليتود دو مارشي. من بعد من كنساليو لا بريزونطاسيون ديال هاد لو بروجي، كنمشيو ليتود دو مارشي. شنو كنلقاو في هاد ليتود دو مارشي؟ دراسة السوق. كنلقاو غنبداو في مارشي فيزي، يعني كتشوف شنو المارشي اللي نتايا كتفيزيه، باغي تبيع هذاك لو سيرفيس ولا هذاك لو برودوي. لا سيغمونطاسيون، يعني خاصك دير تقسيم ديال هذاك لو مارشي اللي فيزيتي. انا نعطيك مثال. بحال دابا انت باغي تبيع الحوايج، هذوك الحوايج خاصك دير لهم لا سيغمونطاسيون. شنو هي لا سيغمونطاسيون؟ واش الحوايج ديال العيالات، واش الحوايج ديال الدراري الصغار، واش الحوايج ديال الكبار، واش الحوايج ديال لي جون الشباب. وانت كتشوف لي مارشي فيزي اللي هي على هذاك لو برودوي اللي غتبيع. ثاني حاجه لونفيرونمون دو بروجي. كما شرحت قبيلات، ضروري خاصنا نطرقوا لونفيرونمون دو بروجي. خاصنا نقولوا هاد البروجي هذا فين غنخدموا، واش غنخدموا او نيفو لوكال، واش او نيفو ريجيونال، واش او نيفو ناسيونال. او نيفو ريجيونال او نيفو لوكال على الصعيد المحلي، واش غتخدم غير في المدينه ديالك. او نيفو ريجيونال واش غتخدم على الصعيد الجهوي، بحال باغ اكزومبل غاباسا اللي كينيطخا، واش غتخدم في رباط وسلا وكنيطخا. هذاك لو برودوي واش غتعطيها تبيع هذاك لو برودوي في هاد لا ريجيون. او نيفو ناسيونال في المغرب كامل عاوتاني، واش لو بروجي ديالك غتخدموه على الصعيد الوطني في المغرب كامل من طنجة حتى للقويرة اكسيتيرا. ثالث حاجة كليونتيل سيبلي. هاد لا كليونتيل سيبلي كتشوف كما قلت لكم هادوك، كتسيبلي لي كليونتيل ديالك، كتحدد لي كليون ديالك، كتسيبليهم، كتستهدفهم. يعني خاصك تطرق ليهم حتى هما وتستهدف لي كليونتيل ديالك، وتعرف لي كليون اللي باغيين هذاك الى بزوان هذاك لو برودوي ديالك ولا لو سيرفيس ديالك. رابع حاجه لي برودوي او سيرفيس بروبوزي. خاصك تبروبوزي وتحط هذاك لو برودوي ولا لو سيرفيس اللي غتعطي، وغتقول لي زافونتاج ديالو كيفاش لاش تيصلاح. المهم خاصك كيما خاصك تشكرو هذاك لو برودوي ديالك، خاصك تشكرو باش وتبروبوزيه باش الناس يبغيوه. خامس حاجه لوفر اي لا دوموند. بيان سور خاصك تشوف لوفر ديالك وخاصك تشوف لا دوموند ديالك، شنو غتعرض وشنو غتطلب من خلال كما قلنا في الرابعه، من خلال لي برودوي والسيرفيس بروبوزي. وسي خاصك تشوف لا كونكورونس، المنافسين ديالك. الا كنتي غتخدم على الصعيد المحلي خاصك تشوف المنافسين ديالك اللي عندك في داك السيكتور. الا كنتي على الصعيد الجهوي خاصك تشوف عاوتاني المنافسين، يعني خاصك دير واحد ستاتيستيك اللي كتحدد فيه لي كونكورون ديالك. باغ اكزومبل نتايا باغي دير بروجي ديال كافي، ديستريبيسيون د كافي، كتشوف شحال ديال الناس كيديستريبيو كافي، كتحددهم باش تحدد واحد لو بري اللي مناسب نتايا مع السوق. لي فورنيسور كتشوف حتى لي فورنيسور ديالك شنو لي فورنيسور اللي غتعامل معاهم. هذاك لو برودوي ديالك اللي غتشري فين غتجيبو، واش غتجيبو على برا، واش غتجيبو واش كاين في المغرب، واش خاصك دير لا ريشيرش وتحاول تقلب على اون بون فورنيسور اللي تتعامل معاه ويستجيب للحاجيات ديالك في اي وقت. يعني فين ما هزيتي تليفون اتصلتي به، الو فلان راه خاصني لا كونتيتي طاطاطا، خاصو يعطيها لك. troisième ligne étude technique. ملي كنديرو ليتود دو مارشي كنديرو ليتود تكنيك كما كتشوفوا في لاباج هنايا.
ليتود تكنيك شنو فيها؟ فيها لا بروسيسوس دو برودكسيون، التطور ديال الانتاج ديالك ولا ديال هذاك لو سيرفيس ديالك. لاجونسمون دو لوكال، المحل ديالك فين كاين اصلا، خاصك تحدد فين كاين عن طريق مابس، ولا تصورو، تحط لي فوتو ديالك في المسائل ديالك في هذاك لو بيزنس بلان اللي كتصايب. لو ماتيريال اي لي انستالاسيون تكنيك، الماتيريال باش كتخدم حتى هما سي بوسيبل غتصورهم. عندي بيرو، عندي بيسي، امبريمونط، فوتوكوبيوز، عندي لي زارموار اشنو فيهم، عندي دي ماشين ديال لا برودكسيون، ولا شي دي سيرفيس ولا شي حاجه. تصور هذاك الشيء كامل وتحطو. غير كملاحظه، ليتود تكنيك راه لا بلوبار ديال الدوكيومون، لا بارتي ديال ليتود تكنيك في الدوكيومون كنديروها تتصاور وتنشرحو شويه. لي ريسورس هومان، رابع حاجه لي ريسورس هومان، يعني كتشوف نتايا شحال غتخدم، شحال ديال الناس غتخدم في هاد البروجي ديالك. سيكريتير، كونطابل، agent commercial, directeur général, etc. D'accord. هنا la partie étude financière. بالنسبة للإيتود فينانسي، أول حاجة كنديروها هي كنديرو لو شيما دو فينانسمون. كتشوف نتايا هادوك لي زانفيستيسمون اللي غدير، يعني شحال باش غتبدا، شحال ديال الفلوس عندك، واش عندك لو فون بروبر، واش عندك الفلوس ديالك نتايا باش غتبدا، واش غتلجأ للكريدي، واش غتشوف شي صاحبك غيسلفك، اكسيتيرا. هنا في لو شيما دو فينانسمون شنو تنديرو؟ تنحاولوا نجمعوا لي فاكتور برو فورما اللي كتعلق بهذاك لو برودوي ولا لو سيرفيس اللي غتاخد. شنو هما لي فاكتور برو فورما؟ لي فاكتور برو فورما هي فاتوره اوليه اللي كتاخد. بحال دابا انا بغيت نشري ترونسبور، قبل ما نشري كناخد لا فاكتور برو فورما باش نشوف الثمن ديال هذاك الترونسبور شحال داير، وباش نحطها في بيزنس بلان حتى هي كوم في دي زانكس قبل ما نشري. و كدير حتى لو بوزوان دو فون رولومون ديالك، شحال غيخصك من بعد. ها انت خديتي عطيتي لانفستيسمون، خديتي الماتيريال، خديتي الطوموبيل، خديتي هادي، شنو غيخصك عاوتاني باش ديماري لو بروجي ديالك من بعد، اكسيتيرا. الوغ دوزيام لين بريفيزيون دو شيفر دافير. انت كتحدد لو شيفر دافير ديالك. لو شيفر دافير كتحددو اما على 3 سنين ولا 5 سنين ولا 7 سنين. يعني كل عام 3 سنين طابلو كديرو. دابا نشرح لكم في هذا في لو كاريال طابلو كدير فيه ان 1 ان 2 ان 3، وكتحدد لي بريفيزيون دو شيفر دافير. في هذا العام هذا راه غادي الشيفر دافير ديالي غادي نحققو بواحد المبلغ اللي كيساوي 30 مليون، العام الثالث 60، العام اكسيتيرا. troisième ligne les charges prévisionnelles. هنا لي شارج بريفيزيونيل كتشوف المصاريف ديالك. بالنسبه للمصاريف، ديما في المصاريف شوفوا المصاريف اللي هي ثابته والمصاريف اللي هي متغيره، لي شارج فيكس و لي شارج فاريابل. كتحدد لي شارج فيكس هما الاولين. شنو غيخصني في لي شارج فيكس؟ الماء والضوء، التليفون، الكرا، غازوال الا عندي شي حاجه فيكس ما كتبدلش. شاك موا الفو بي، كل شهر خاصك تخلص هذاك الشارج. ولي شارج فاريابل اللي ما كتوقعهمش وكيكونوا بحال اون ماتيير اللي تقدر تحتاجها. كنتي كتاخد واحد ماتيير بروميير دو شوا 1 وحتى جيتي لو شوا 2، ماشي بحال. هنا كتحدد شاك شارج، كتحدد لي بريم داسيرونس الا عندك بريم داسيرونس، لونتروتيان ريباراسيون الا كاين، كتحدد
les honoraires la rémunération du personnel aussi les, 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 les charges sociales وكتحدد les charges financières les charges financières هنايا راه تيكونوا الا كنتي خديتي الكريدي من لا بنك تيعطيوك واحد الطابلو ديال لي زانتيري ce qu'on appelle tableau d'amortissement ولا tableau d'échéance. هادوك لي زانتيري اللي كتعطي راه سو سون دي شارج فينونسيي كتحطهم حتى هما في الاخر كدير واحد ان امباكت ايكونوميك اي سوسيال كتدعم به كتهضر وكتدعم به هذا بيزنس بلان ديالك وكتقول لهم بانه فوالا راه غيحيد الشوماج غنخدم الناس غنخلص لي زامبو غنخلص لي شارج سوسيال كاين بزاف ديال الحوايج. كنتمنى تستافدوا من هذا العرض هذا ديال بيزنس بلان وان شاء الله في الفيديو الثاني كما قلت لكم غادي نشرح لكم لو بيزنس بلان ريال وغنخدموا معكم ريال. كنتمنى تدعمونا ب ابوني في لاشين يوتيوب وإلا كان شي سوجي شي واحد عنده شي فكرة ولا شي سوجي ما مفهومش ولا شي حاجة حطوا لنا في كومونتير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.